صباح الخير عليكم، نهاركم زين، نهاركم مبروك. هام خاوتي قدام هنا هاي تحكم الفشفاشه، هاي الطريقة تاع التركب تاعها. الفشفاشه شوفوا عندها راسها منا، راكم تشوفوا في راسها عندكم شنو الضروس هكذا يابس، وكرشها معمره بالدم. نبداو ندخلوها من كرشها. كاينين زوج طرق، هذه الطريقة ندخلوها direct، وكاينه اللي نربطوها بال fil magique. هذه ندخلوها منا، لازم les hameçons يكونوا droits. بالك برك راح الفشفاشه هذه. بسم الله، قدم هنا مليح. لا l'hameçon لازم يكون droit، ما تكرش l'hameçon هذاك العوجه كيطرطقها. ها بسم الله، وندخلوها من كرشها بشوية وهي الدور، ها وهي الدور حتى يخرج منها على راسها. ها هذه واحدة، تحب تزيد واحدة زيد لها واحدة، نعقبوا لها هذه. هذه نعقبوها تفوت ونزيدوا لها حبه واحدة اخرى، توجور ندخلوها منها على كرشه. هذه بصح ما نعقبوهاش، juste كي تحبس ماك صاي. ها ونهبطوا لها الاخرى هكذا. هاي الله يبارك، الله يبارك فيك. ها كيف تجي ما شاء الله. وهذه الطريقة الثانية، شوية فشفشه. هذه الطريقة الثانية، رفتوا شوية تاع الفشفاشه هكذا في بري. هذه نديروها بال fil magique، هذه نعلقوها من الراس تاعها. هاي كرشه وهذا راسها، راسها يابس، نعلقوها برك من راسها هكذا. ها toujours وين كاين الراس. ها هي راهي موجودة بكثرة، يعني ماشي حاجة قليله، يسمى دير كثر. والاخرى دخلوها على كرشها، دخلوها غير شوية، حبسها هكذا، اجبدها لهنا، نحكمو ال fil magique تاعنا، دورها بالعقل ما تصيرهاش باش ما تطرطقش. ها juste يحكمها برك، ها juste يحكمها برك، ها ها وزيرو هكذا. شفتو كيفاش تجي؟ الله يبارك. وري لهم. الله يبارك. شو الموكلي هذاك اللي كان يلبس الورق تاع الشجرة.